يتعظ به وينتفع به بما في القرآن الكريم من الذكر الحكيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. وهذه الآية الكريمة هي من آيات سورة قاف التي ذكر الله سبحانه وتعالى فيها أحوال الموت وما بعد الموت من بعث وجزاء، وذكر سبحانه وتعالى فيها يوم الوعيد ويوم الخروج ويوم الخلود. ثم بعد ذلك يقول سبحانه: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. وسورة قاف كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من تلاوتها في خطبة الجمعة، كان كثيرا ما يخطب بها الجمعة عليه الصلاة والسلام، حتى إن صحابية كريمة رضي الله عنها حفظت سورة قاف من كثرة ما سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم يتلوها على المنبر يوم الجمعة عليه الصلاة والسلام. فهذه الآية من آيات سورة قاف: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب، فيها إشارة إلى أهمية القلب ومكانته، وأن الإنسان مسؤول عنه، وأنه من الناس من له قلب حي سليم ينتفع بما في القرآن الكريم من الذكرى، وأن هذا القلب هو الذي ينتفع به صاحبه وينجو به يوم القيامة. وأخبرنا الله سبحانه وتعالى أن الإنسان سيسأل عن قلبه يوم القيامة، فقال سبحانه وتعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. إن السمع والبصر والفؤاد، والفؤاد هو القلب، كل أولئك كان عنه مسؤولا، يعني سيسأل العبد يوم القيامة عن سمعه، ويسأل عن بصره، ويسأل عن فؤاده. وبين سبحانه وتعالى أن القلب يعمى كما تعمى الأبصار، بل عمى القلب هو العمى الحقيقي وليس عمى الأبصار، كما قال سبحانه وتعالى: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. أيها المسلمون، أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن القلب إذا صلح سائر الجسد، وإذا فسد القلب فسد سائر الجسد. جاء هذا في الصحيحين من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا وإن في الجسد مضغة، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح لها سائر الجسد، وإذا فسدت فسد لها سائر الجسد، ألا وهي القلب. ألا وإن في الجسد مضغة، يعني قطعة لحم أو جزء من الجسد، إذا صلحت صلح لها سائر الجسد، وإذا فسدت فسد لها سائر الجسد، ألا وهي القلب. فهنا ينبه النبي عليه الصلاة والسلام إلى أن القلب هو ملك الأعضاء، وأنها تأتمر بأمره وتصلح بصلاحه وتفسد بفساده. فهذا تنبيه من النبي صلى الله عليه وسلم على ضرورة إصلاح القلب. وكما يذكر أهل العلم فإن القلب الحسي الذي هو قطعة لحم وعروق وعضلات ونحو ذلك، إنما هو كالوعاء الذي يحوي القلب الحقيقي المقصود في هذه النصوص وفي هذه الآيات. فكما أن الإنسان من جسد وروح تسكن هذا الجسد، فالقلب الحسي كذلك هو تابع لأحكام الجسد الحسي، وصحته الحسية ومرضه الحسي ليس هو المعني في النصوص، وإنما
المعني هو القلب الذي هو تابع للروح، الذي يحل ويحويه ذلك الوعاء اللي هو القلب الحسي، يحوي القلب الحقيقي الذي به ويحوي هو الإيمان، ويحوي الكفر، ويحوي النفاق والعياذ بالله تعالى، وهو القلب الذي يكون سليما أو مريضا أو قاسيا ميتا. أيها المسلمون، جاءت أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة، وكذلك قبل هذا في كتاب الله سبحانه وتعالى ما يبين أحوال القلب وأقسامه. فمن ذلك ما جاء في مسند الإمام أحمد من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: القلوب أربعة، القلوب أربعة: قلب أجرد، وقلب أغلف، وقلب منكوس، وقلب مصفح. قلب أجرد، وقلب أغلف، وقلب منكوس، وقلب مصفح. فأما القلب الأجرد فقلب المؤمن فيه سراج يزهر، وسراجه فيه نوره. وأما القلب الأغلف فقلب الكافر مربوط عليه غلافه. وأما القلب المنكوس فقلب المنافق الخالص عرف ثم أنكر. وأما القلب المصفح فقلب فيه إيمان ونفاق تمده مادتان، فمثل الإيمان فيه كمثل البقلة يمدها الماء الطيب، ومثل النفاق فيه كمثل القرحة يمدها القيح والدم. فأي المادتين غلبت على الأخرى غلبت عليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وهذا الحديث رواه الإمام أحمد في مسنده، وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله هو حديث حسن. وفي هذا الحديث الشريف العظيم أخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام أن القلوب على 4 أقسام أو على 4 أنواع، حتى ينظر كل منا في حال قلبه وإلى أي نوع من هذه الأنواع أو قسم من هذه الأقسام ينتمي. فأول هذه الأقسام هو القلب الأجرد. قال: فقلب أجرد، ومعنى أجرد يعني تجرد عما سوى الله سبحانه وتعالى. قلب أخلص لله سبحانه وتعالى وتجرد عن محبة ما سوى الله سبحانه وتعالى، وتجرد عن الخوف مما سوى الله سبحانه وتعالى، وتجرد من التوكل على غير الله سبحانه وتعالى، وتجرد من إرادة الدنيا وإرادة غير الله سبحانه وتعالى، فأخلص لله عز وجل وحده سبحانه وتعالى. فهذا هو القلب الأجرد. وفيه مثل السراج يزهر، يعني فيه مثل المصباح يضيء وسراجه فيه نوره. فقلب المؤمن هو قلب قد أخلص لله سبحانه وتعالى وتعلق بالله وتجرد مما سوى الله سبحانه وتعالى. وهذا القلب فيه مثل المصباح الذي يضيء له وينير له طريقه. وهذا النور هو نور الهداية والتوفيق من الله سبحانه وتعالى، حيث قال الله عز وجل في كتابه الكريم: الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، إلى آخر الآية الكريمة. قال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسيرها: مثل نوره، قال: مثل نور الله في قلب المؤمن مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. والمشكاة هي التجويف الذي يكون في الجدار معدا ليوضع فيه المصباح فيعكس ضوء المصباح ويزيده توهجا وإشعاعا.
فهذا حال قلب المؤمن، ومثل نور الله سبحانه وتعالى في قلب العبد المؤمن. وقال الله عز وجل: ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. فهذا هو القلب الأجرد، وهو قلب المؤمن الذي فيه سراج يزهر ويضيء له طريقه. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم النوع الثاني من القلوب، قال: وقلب أغلف، وذلك قلب الكافر مربوط عليه غلافه. فهذا قلب الكافر قلب أغلف، يعني قد أحاط به غلاف، فحجز عنه النور وحجز عنه ضوء الهداية ونور الهداية الذي يأتي من عند الله سبحانه وتعالى، فلا يصل إليه نور الهداية، ولا ينتفع بالذكرى، ولا يرى ما حوله، لأنه عليه غلاف قد حجز عنه كل نور وكل هدى. وفي هذا يقول سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها فمن القلوب ما هو مغلف بغلاف، ثم هذا الغلاف مربوط برباط قد أحكم إغلاق هذا الغلاف. وأخبر سبحانه وتعالى عن اليهود: وقالوا قلوبنا غلف، أي عليها أغلفة تمنع وصول الهدى إليها وتمنع وصول الحق إليها، كما في بعض التفاسير. فإذا هذا هو حال قلب الكافر، فقلب عليه غلاف هو حاجز حصين يمنع وصول نور الهدى إليه ونور الحق إليه. ثم ذكر النبي عليه الصلاة والسلام النوع الثالث من القلوب، قال: وقلب منكوس. قلب منكوس يعني مثل الوعاء المقلوب. وهذا النوع من القلوب ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر، حديث حذيفة رضي الله عنه، فقال: كالكوز مجخيا. في حديث حذيفة رضي الله عنه في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأيما قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء، وأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، حتى تعود القلوب على قلبين: قلب أبيض كالصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، وقلب أسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. فهذا حديث حذيفة رضي الله عنه. ذكر النبي عليه الصلاة والسلام فيه نوعين من القلوب، وذكر أثر الفتن عندما تعرض على القلوب، فتعرض على القلوب كعرض الحصير عودا عودا. قال شراح الحديث يعني الفتن تترك آثارا في القلب كآثار أعواد الحصير في جنب النائم. الإنسان إذا نام على حصير خشن له أعواد، لعلكم تعرفون أنواع الحصير القديمة التي تكون من الأعواد، إذا نام الإنسان عليها من غير فراش يحول بين جلده وبين الحصير، فإن هذا الحصير يترك علامات في جلد النائم. فكذلك أثر الفتن في القلب كعرض الحصير عودا عودا، يعني كل عود له علامة يتركها في جلد الإنسان. فكذلك الفتن كل فتنة تترك علامة وأثرا في القلب، حتى فإذا القلب أنكر الفتنة عاد القلب يعني صافيا، وعاد أملس، ليس فيه أثر لهذه الفتن، وصار القلب أبيض منيرا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض.
وأما إذا أشرب القلب هذه الفتن فإن هذه العلامات تجعل القلب أسود مربادا، يعني فيه غبرة وعتمة وظلمة، كالكوز مجخيا، مثل الكوز مجخيا يعني مقلوبا، فكالكوز المقلوب. فالكوز إذا كان مقلوبا لا ينفذ الضوء إليه ولا يصل إليه النور، فهذا حال القلب الذي أشرب الفتن، وهو قلب المنافق، كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا، بسبب أنه لا يصل إليه النور والضياء، فإنه لا يعرف المعروف ولا ينكر المنكر إلا ما أشرب من هواه. فهنا في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه الذي ذكر فيه النبي عليه الصلاة والسلام 4 أصناف من القلوب، فذكر الصنف الثالث منها وهو قلب المنافق الخالص، قال وقلب منكوس، وهو قلب المنافق الخالص عرف ثم أنكر، يعني عرف الحق وعرف الإيمان واستضاء بنور الإيمان فترة من حياته ثم انتكس والعياذ بالله تعالى، فكان مثله كمثل الكوز المنكوس أو الإناء المنكوس، كان أولا معتدلا ويعني منفتح يأتي إليه النور ويأتي إليه الضياء، وعرف الحق ثم انتكس أي انقلب وصار أعلاه أسفله وأظلم المكان الذي كان يأتي منه النور والضياء. فهذا النوع من القلوب هو قلب المنافق الخالص. ثم ذكر النبي عليه الصلاة والسلام النوع الأخير من القلوب وهو قلب مصفح، والشيء المصفح كالصفحة والصفيحة وكذا، وهو كل شيء له جانبان أو له جهتان، كصفحة الورق لها جهتان أو جانبان، والصفيحة ويقال للسيف أيضا الصفيحة لأنه له جانبان وجهتان، فقلب مصفح يعني له جانبان أو له جهتان، جهة تطل على الخير والنور، وجهة تطل على الظلمة والشر، فتمده مادتان، فقلب فيه إيمان ونفاق تمده مادتان، فمثل الإيمان فيه كمثل البقلة، النبتة الطيبة، البقلة نبتت فيه يمدها الماء الطيب، والماء الطيب هنا هو ذكر الله سبحانه وتعالى وتلاوة القرآن الكريم وتعلم العلم النافع والعمل الصالح، وكل ما ينتفع به المؤمن ويزداد به إيمانه، فهذا يعني يمد البقلة وهي مثل لنبتة الإيمان في هذا القلب، فكلما ازداد المؤمن من غذاء هذه النبتة الطيبة وهي نبتة الإيمان في القلب، فأكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى وتلاوة القرآن وسماع المواعظ ومخالطة الصالحين وغير ذلك من الأغذية النافعة التي تغذي هذه النبتة فتنمو وتزدهر وتثمر. وفي المقابل الجهة الأخرى من هذه الصفيحة أو هذه الصفحة، الجانب الآخر فيه قرحة، وهذه القرحة يمدها القيح والدم، فهذه نبتة النفاق في هذا القلب، ويغذيها ويمدها كل ما فيه معصية لله سبحانه وتعالى ومخالطة أهل السوء والفساد وسماع الأغاني والمعازف وغير ذلك مما يقسي القلب، فهذا يمد هذه القرحة فتزداد. فإذا على العبد إذا كان يخشى أن يكون قلبه من هذا النوع الذي فيه إيمان ونفاق وفيه نبتة إيمان وقرحة نفاق، عليه أن يزيد من تغذية نبتة الإيمان بالازدياد من الخير والعمل الصالح، وأن يقطع عن القرحة ما يغذيها حتى تذبل وتضمر،
وتزول من قلبه وتنتهي منه، حتى يتحول قلب المؤمن إلى ذلك القلب الأجرد الذي فيه سراج يزهر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينير قلوبنا بالإيمان وأن ينفعنا وإياكم بما قلنا وسمعنا. أقول قولي هذا وأستغفر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، كنا نتكلم عن القلب وأحواله وأقسامه في كتاب الله سبحانه وتعالى وفي سنة رسوله عليه الصلاة والسلام. يخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أذنب العبد نكتت في قلبه نكتة، فإذا تاب واستعتب صقل قلبه، وإن أذنب عادت حتى تكسو قلبه فذلك الران. وقرأ عليه الصلاة والسلام: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. هذا الحديث رواه الإمام الترمذي رحمه الله في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. يخبر النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث أن العبد إذا أذنب فإنه ينكت في قلبه نكتة، يعني يعلم في قلبه علامة بسبب هذا الذنب. فإذا تاب واستعتب صقل قلبه. التوبة تزيل هذه العلامة وتصقل قلبه، فيعود قلبه سالما من هذه العلامات. وإذا أذنب مرة أخرى نكتت نكتة أخرى وعلامة أخرى، وقد تزداد هذه العلامات وتكثر حتى تعلو قلبه. قال: فذلك الران. وقرأ عليه الصلاة والسلام: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. والران يطلق في اللغة أيضا على صدأ الحديد ونحو ذلك مما يغطي الشيء من الصدأ والأذى. فالقلب إذا أذنب وتتابعت عليه الذنوب ولم يتب إلى الله تعالى منها فإنه يصبح مثل الحديد الذي كثر فيه الصدأ وعلاه وغطاه من كل جهة. لكنه إذا تاب إلى الله سبحانه وتعالى يصقل قلبه ويزول عنه ذلك الران الذي يغطي القلب. فالران بما كانوا يكسبون، يعني بسبب الذنوب يعلو الران القلب. أخبرنا الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم عن القلب السليم، وهو القلب الذي سلم من أمراض الشهوات والشبهات. فقال سبحانه وتعالى في دعاء نبي الله إبراهيم الخليل عليه السلام قال: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هذا كان في دعاء إبراهيم عليه الصلاة والسلام في سورة الشعراء. ثم في سورة الصافات قال سبحانه وتعالى مخبرا عن نبي الله إبراهيم عليه السلام قال: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. فمرة ذكره داعيا يسأل الله تعالى سلامة قلبه، ومرة وصفه الله سبحانه وتعالى بأنه ذو قلب سليم، مشيرا إلى أنه قد استجيب دعاؤه وأنه ممن جاء ربه سبحانه وتعالى بقلب سليم. وفي مقابل القلب السليم ذكر الله سبحانه القلب المريض، تارة أمراض الشبهات من الشك في الدين والنفاق والشرك، وتارة يذكر سبحانه وتعالى أمراض الشهوات كشهوة الزنا وشهوة المال والجاه وغير ذلك مما يشغل الإنسان عن الحق ويصده عن طاعة الله سبحانه وتعالى. ثم ذكر سبحانه وتعالى القلب القاسي قال: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء
وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل قلوبنا قلوبا سليمة، وأن يثبت قلوبنا على الحق، وأن ينفعنا وإياكم بما قلنا وسمعنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن فجاءة نقمتك، ومن جميع سخطك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.